أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك. سبحان الله. من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. سبحان الله. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. سبحان الله. ما شاء الله. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. سبحان الله. بارك الله في صوتك. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. سبحان الله. خلقه من تراب ثم
قال له كن فيكون. اللهم زد مرحبا. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا. سبحان الله. سبحان الله. خوبصورت. ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم. فمن حاجك من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم وأنفسنا وأنفسكم. فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله. وإن الله لهو العزيز الحكيم.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء